One for all. رهيب. توي ترى مصدوم. اوف. سكانور هيبة. كبرياء. شوف حامل سلاح ريتا الميكروفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم محمد. المفروض بعد هذا الفيديو يتغير اسم القناة من اوديكي انمي الى اكيرا انمي، بسبب اللي خلاني اغير اسم القناة عشان يسهل الواحد انه يتذكره اكيرا انمي. طبعا هذا الاسم له معنى، وراح انزل فيديو منفصل راح اتكلم فيه عن كيف بداية قنوات الانمي في اليوتيوب، وكيف انه قناتي تعتبر من اوائل القنوات اللي بدأت في مجال الانمي في اليوتيوب. لكن ايش هو السبب اللي ما خلاني اوصل، وايش الاسباب اللي خلت كثير من صانعين المحتوى يسحبوا على اليوتيوب الخاصين بالانمي، وراح اتكلم في فيديو منفصل عن اشياء كثير. فعموما عشان ما نطول عليكم، هذا الفيديو راح يكون ردة فعلي عن مؤدي الاصوات اليابانيين، وكيف انهم يعني الانمي اللي نحن نشوفه بالعاده في ناس مدبلجين يدبلجوه، كيف هذول يدبلجوا وكيف تعابيرهم. انا متحمس اشوف كيف تعابيرهم. طبعا واحد من اخواني قال لي شفت فيديو في اليوتيوب مبدعين اليابانيين بشكل كبير. انا متعود على حقين سبيستون، شفت كذا فيديو لهم يدبلجوا كانوا يتعبوا زي كذا، لكن ما قد شفت مثلا انمي على سبيل المثال مثلا بوكو نو هيرو مثلا، كيف لما الاستوديو او كيف مؤدي الاصوات لما بدأوا، وكيف مؤدي الاصوات لما سجلوا الحلقة، وكيف المؤثرات، ونفسي اشوف كيف سجلوا هذا الطريقة، ومن هم المؤدي الاصوات، كيف اشكالهم، ومن هذا كله. فخلونا الحين نبدأ ونشوف ونبحث عنهم، وان شاء الله نحصل مقاطع زي كذا كيف لما يسجلوا لايف. خلينا نشوف، بس ان شاء الله ما يجينا لا كوبي رايت ولا سترايك، لانه الحين اليوتيوب ما صار يمزح والله من هذه الناحية. اي مقطع تشيله من قناة او اي شيء على طول كوبي رايت، شوية سترايك شوية. طيب خلونا نبدأ. فعندنا هنا بوكو نو هيرو فويس اكتور، خلينا نشوف. طيب خلينا نشوف هذا المقطع، خلينا نشوف. هذا شكله هو مؤدي واحد من مؤدين الاصوات حق بوكو نو هيرو. خلينا نشوف. هذا واحد من مؤدين الصوت، المفروض يكون بوكو نو هيرو. طبعا الفكره هذه واحد من اخواني جا قال لي ترى دبلجه، اداني الفكره يعني شوف دبلجه، وبدا يسالني الدبلجه ما دبلجه. قلت له انا ما قد شفت دبلجه يعني ياباني دبلجه، شفت عربي دبلجه، شفت حقين اليوتيوب في شباب وتوك تايم دبلجه، لكن ياباني دبلجه ما قد شفت. خلينا نشوف، نجرب نشوف. هذا واحد مؤدين صوت بوكو نو هيرو المفروض اونيغاي تاشيماس. يلا مين يطلع؟ مين ميدوريا اولوماي. يا رجل هذا مؤدي صوت اولوماي. اهدى بس. أوه. رهيب رهيب. انا تو منصدم من هذا اولومايت. طبعا شفت هذه الحلقه انا من زمان، فان شاء الله ما يجينا كوبي رايت على الحقوق هذه. فخلنا نشوف. رجل عرق الرجال. خلينا نعيد. هذا مادي صوت اولمايت، خليك مركز معايا. الله قادح. الله نفس اولمايت، ما بعد يشبك معي انه هذا اولمايت. والله ما اقدر، صفقة يستاهل. رهيب. يعني اتوقع ان هذه مدارس في اليابان يدرسوها الفويس اوفر. وان فور اول. رهيب رهيب. تكتبوا رايك تحت في خط التعليقات كيف رهيب، ايش فيه. طب خلونا نبحث نشوف، يمكن مثلا انمي. ايش انمي ناناتسو نو تايزاي مثلا، يعني نمسح بوكو نو هيرو نشوف ناناتسو نو تايزاي، نشوف مثلا بما انه انمي جديد. يعني هذا المفروض يكون مين؟ يقول كيجي مليودس، المفروض هذا يكون حق مليودس مفروض. ترى انا تو ما بعد استوعب انه في شيء اسمه دبلجه ياباني. هذا المفروض يكون، لا هذا ايوه المفروض يكون مليودس ابيض. لا اللي فهمته مليودس. طيب حلو، يلا نشوف. هابي بيرث. المفروض ما احس، لا ولا ايش رايكم انتوا؟ احس انه ذاك حق اولومايت مره كيفني صراحه. هذاك من عالم اخر.
نروح انمي ثاني، نروح انمي ثاني. طيب خلنا نشوف مثلا انمي. وش انمي مؤخرا نزل، او خلنا نقول انمي فويس اوفر. نشوف ايش من الانميات الموجوده. نشوف هجوم العمالقه وناروتو. طيب خلنا نشوف هجوم العمالقه بعدين نشوف ناروتو. هذول نفسهم ما بعد استوعب يعني. هجوم العمالقه مين هذا؟ لا تكون ميكاسا يا هو، ترى ميكاسا لها هيبه. طيب ميكاسا، قلت ميكاسا. طيب نشوف كيف صوتها. اول ما كان صوت ميكاسا، الحين نشوف. تحول الصوت. واو. اهم شيء لا يجيني كوبي رايت من حنحاول حنشوف له طريقه. ساينس. هذه اللقطه كانت رهيبه، فعشان الساوند تراك انا الحين حتكلم. واو. ميكاسا اول مايت اللي زبطوا. اما اليدس ذاك ما عليك منه. لا هذه زبطتها صراحة برضو. صفقة. واو. رهيبة ميكاسا. في احد ثاني؟ طيب في احد ثاني؟ من هذا يكون ليفاي؟ واو. ترى انا بعد الجو جديد عليه. من هذا؟ خلنا نقدم بسرعة، كلامهم كثير. مين هذا؟ هذا المفروض يا يكون لا ليفاي يا يكون ايرين، يا يكون لا ايرون مستحيل. خلينا نشوف مين هذا. انا اقول ليفاي. انا احس انه هذا كذا شكله شكل ليفاي، ما ادري ليه. احس كذا شخص يا اخي، احس كذا ينفع ليفاي. ما دام ميكاسا جت خلاص. لما نشوف كيف ميكاسا ايرين. قلت انا ايرين. اوف. والله رهيب. توي ترى مصدوم. اوف. لا مبدع ذا. يا هذا تخطى حق اول مايت. الله يا رجل ايرين. دقيقة دخلني معاه في الانمي. فانا الحين قاعد اتخيل لما شفت الحلقة انا كيف، وقاعد اتخيل كيف هذول ورا الكواليس كانوا. يعني هذا تخطى حق اول مايت بالراحة. ايرين. دقيقة رجعوني جو الانمي. واو. ما ادري والله كنت انه المؤدين الاصوات يتعبوا لذي الدرجة. طيب خلونا نغير شيء ثاني، انا خاف يجيني والله كوبي رايت. طيب خلينا نكمل. اوف. يعني انا الحلقة هذيك كان يبغى لها انطباع خاص فيها، بما اني انا متابع المانجا بس ما احرق على حد طبعا. بس يعني ما كنت متوقع انه يتعبوا زي كذا مودين الاصوات. لا ابداع. طب نشوف في لقطة كذا ثانية. رهيبين يا اخي. طيب خلنا نشوف انمي ثاني. انا ما ادري انه حقين صراحة الحين انا مصدوم. مليودس. طيب هذا شفناه.
طيب متى بيبدأ الحماس؟ اسكانور. شوف مين جاء. اسكانور هيبة. كبرياء. شوف حامل سلاح هريتا الميكروفون. اسكانور. اسكانور يا حبيبي اسكانور. انا ما كنت اتخيل ان اسكانور زي كذا، بس طلع شخصيته هي كذا هيبة. والله اسكانور. again. صراحة يعني بتجيك شخصية رهيبة لما تشوف المؤدي الصوت تنصدم كيف هذا يطلع هذا الصوت. اللي عجبني اول مايت واسكانور وايرين. ميكاسا يعني كانت بس صراحة هذول ابدعوا. ايش فيه. راح نبعد عن اخر شيء ونشوف وش اللي بيطلع معانا. behind the scenes ون بيس معروفين. بليتش لا يا بليتش. مشكلة انه احس الفيديو قديم الجودة سيئة. خلنا نشوف. اتوقع هذه الاشياء يعني ما تحصلها بالنت بسهولة. شوف كيف على المسرح لايف. شوف إيتشيغو كيف يا أخي. شوف إيتشيغو يا أخي. شوف إيتشيغو. لو كمان يوروني شخصية زاراكي بس ما ظنيتي. رهيبين. فصراحة تجربة جميلة. توقع كذا يكفي. الشيء الغريب مو اي انمي يكون له يعني يطلع ورا الكواليس. فنادر ون بيس اتوقع. وفي كويس انه لقيت هجوم العمالقة. فصراحة انصدمت كيف مؤدين الاصوات. ايش فيه. خصوصا ايرين واول مايت. ايش الرهابة هذه. فيب انا صراحة ما حبيت اتفرج المقطع لحالي او تشوف الشيء هذا الجديد لحالي. بالنسبة لي شيء جديد. وبما اني بغير اسم القناة الى اكيرا انمي، فان شاء الله راح انزل فيديو منفصل راح اتكلم فيه عن الموضوع بشكل كامل. اتمنى هذا الفيديو يكون خفيف لطيف صغير، اديتك فكرة عن المحتوى، ردة فعل بسيطة وعفوية ردة الفعل. فاتمنى انه يكون عجبك المقطع. فاذا عجبك هذا المقطع تقدر تضغط على زر اللايك، تشترك في القناة اذا ما انت مشترك، تفعل زر الاشعارات عشان يوصلك كل جديد من هذه القناة اول باول، وانشر المقطع على كل خويانك وخلهم يشوفوا كيف مؤدين الاصوات يتعب. شوف صراحة ابداع. فيب ما حبيت اطول عليكم. الى هنا كان معكم محمد المفروض من قناة اكيرا انمي. ففي امان الله. سينارا.